Aujourd'hui, on va voir un exercice qui porte sur les structures algébriques. Alors, on définit sur R la loi étoile définie par x étoile y est égal à ln ex plus ey. Alors, montrer que la loi étoile est commutative et associative sur R. إذا نبينوا أن القانون الجمع تبادلي وجمعي R. إذا أولا نبينوا التبادلية la commutativité. Alors, x pour x, tout x et y qui appartient à R carré. Alors nous avons x étoile y qui est saoui ln ex زائد y يساوي ln ey زائد ex. إذن يساوي y étoile x. Donc la loi étoile est commutative sur R. étoile تبادلي. الآن نبينو التجميعية. alors نعتبر 3 عناصر x y z كتنتمي ل R. alors x étoile y étoile z إذا تساوي ln ex زائد y étoile z يساوي ln. إذا ln ln ex زائد y زائد z يساوي ln. إذا ex زائد y زائد z. الآن نحسبو x étoile y étoile z. إذا يساوي x étoile. إذا ln ey زائد z. إذا يساوي ln. إذا يساوي ln ex زائد ln ey زائد z يساوي ln ex زائد y زائد z. alors donc لقينا x étoile y étoile z يساوي ln ex زائد y زائد z. ولقينا من قبل أن x étoile y étoile z كيساوي ln ex زائد y زائد z. إذن وبالتالي x étoile y étoile z كيساوي x étoile y étoile z. donc la loi étoile est associative. إذا تجمعي sur R. إذا ننتقلوا التمرين أو السؤال الموالي. alors la loi étoile admet-elle un élément neutre. إذا نشوفوا واش هذا القانون الجمع يقبل عنصر محايد. alors بما أن x étoile إذا نبحثوا عن هذا العنصر هذا المحايد x étoile a نلقاوها كتساوي
أو نسميو هذا العنصر محايد أو نسميه أو مثلا، نسميه أو، خصنا نلقاوه كيساوي إكس. إذا نشوف واش كيتوجد هذا العنصر هذا. إذا إكس إطوال أو يعني إكس، إذا يساوي إكس يعني ln أو إكس زائد أو، نسميوه من الأحسن نسميوه هذا العنصر أ، هذا العنصر المحايد أو أ، يعني باش ما يوقعش عندنا الخط ما بين العنصر أو إكسبونونسيال أو العنصر المحايد. إذا يساوي إكس أي ln أو إكس زائد أو أ يساوي ln أو إكس أي أو إكس زائد أو أ يساوي أو إكس. إذا اختزلنا بهاد الإلين دخلنا عليها بإكسبونسيال من هنا ومن هنا. إذا أي أو أ تساوي صفر، ونعلم أنه مهما يكون إكس ينتمي للآر فإن أو إكس أكبر قطعا من الصفر، وبالتالي لا يوجد عنصر بحيث إكسبوننسيال أ يساوي صفر. إذا وبالتالي فإن لا لوا إطوال n'admet pas d'élément neutre. هذا القانون نجمة لا يقبل عنصرا محايدا في R. alors ندوز السؤال الموالي. y a-t-il des éléments réguliers؟ واش كاينة عناصر منتظمة إذا بهذا القانون في R؟ إذا نشوفوا يعني l'existence ديال les éléments réguliers. alors puisque هاد لا لوا إطوال est commutative بما أنها تبادلية، إذا il suffit de montrer نبين فقط x إطوال y تساوي x إطوال z implique تستلزم أن y كيساوي z. يعني ما نحتاجوش نبينو أن العنصر منتظم على اليمين وعلى اليسار، فقط نبينو غير هادي. إذا x إطوال y تساوي x إطوال z، إذا تكافئ أن ln أو إكس زائد أو y كيساوي ln أو إكس زائد أو z. إذا تكافئ أن، إذا ندخلو بالإكسبوننسيال من هنا ومن هنا، أن أو إكس زائد أو y كيساوي أو إكس زائد أو z. نختزلو بأو إكس إذا تكافئ أن أو y كيساوي أو z. نعاود ندخلو بإلين من هنا ومن هنا، إذا تكافئ أن y كيساوي z. إذا بالفعل وجدنا أن x إطوال y يساوي x إطوال z تستلزم أن implique y يساوي z. إذا هذا ما وجدنا بالفعل، وبالتالي tout élément، إذا كل عنصر de R est régulier، إذا كل جميع العناصر التي تنتمي ل R إذا منتظمة بهذا القانون جمع. وشكرا على المتابعة، وإلى تمرين آخر.